زين، انتم من وين؟ من بغداد. من الدور. كرخ لو رصافة؟ كرخ. دورة. يا مش اطرد، انطينا مجال يا بكر. انت تعرفين ان الدورة بالكرخ لو بالرصافة؟ ايوه، كرخ غير. اي غير كرخ فاطمة، لا تلحين، هي كرخ ماكو غيره. ما اقولش لا تلحين. الح عادي. عادي. عمري والله. زين، شلون هالدورة؟ حلوة. ولطيفة، منطقة كبيرة بها ناس هواية، مو صحيح؟ آه. ما شاء الله، كلش يعني بها كثافة سكانية كلش هواية. آه. انت يا صح؟ سادس. حلو بطلة، ايش عجب لحد هسه انت مقاومة ودرجاتك يقولون كلش ناصية وتاخذين صفار؟ لا، مو لهالدرجة. يعني ما قالوا لي ما كانوا يحجون؟ لا. تاخذين صفار؟ يغارون. يغارون منك؟ ايه. يعني كنتي تاخذين صفار؟ ما كنت اخذ صفارة. حلو، زين، اسألي السؤال وانطيك هدية. okay، ها. يا جماعة كريم، انت جهز لي الهدية، بس انا ها شنو هاي يا حمزة واسطات؟ حمزة يقول لي تعطيها هديتي.